السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم اجواء ديال عاشوراء اللي دوزتها في دارنا هذا العام. صراحة كانت اجواء زوينة بزاف، وعارفين التقاليد ديال عاشوراء كيفاش كدوز في المغرب، اللي عايشين في المغرب. صراحة كندوزو اجواء زوينة فيها، كناخذوا الفاكهة، كنوجدوا مكسرات كما كتشوفوا، كنوجدوا الطابله، طعارج، بنادر، كنتجمعوا مع الحباب ديالنا وكندوزو عشية زوينة. ومهم غنشارك معكم لقطة بلقطة كيفاش دوزت النهار ديالي. وهنا خرجت نتقدى كما كتشوفوا. ثلاثة ديال الباكيت عاديين، واحد ملفان. بغيت واحد ملفاي عادي وثلاثة ديال الباكيت عادية. هذه ديال اللوز، وحده citron ياك هي. واخا عطيني وحده من تما. راه كاع ديال اللوز. وحده. وثلاثة ديال الباكيطات، ثلاثة ديال الباكيطات عاديين.